عليكم طلاب. Today we have the software testing. So testing is very important and it's very important part of the software development life cycle. ليش important جدا؟ السوفتوير testing انه بعد ما جمعت requirements مالتي سويت لها design, modeling and then go to coding. So when we had the coding, so now it's really important to do the testing, okay? And now also I wanted to mention that you start to do all these phases very correctly. الآن انتم بديتوا طبعا تسوون كل هذه الفيزز بصورة كلش creative. بدينا بأول assignment انه شنو الفرق بين ال specification, requirements and ليش العالم يريد هذا السوفت وير. اكو بعض الطلاب كان عندهم تقريبا misconception يعني misunderstanding. الان بدأت تتحسن وهو هذا الهدف مالته طبعا انه بدأ يفتهم انه ايش دا يسوي. اوكي، وبالتالي كان درجته مو زينه بالاسايمنت الاول صارت درجته كل زينه بالاسايمنت الثاني. اذا الموضوع هو بس اعاده الثقة لنفسك حتى تبدي تشتغل صح وتفكر صح والكل تفكر صح. بالبداية كان عندنا تقريبا 10% من الطلاب يسوون الواجب صح، بعدين بهالواجب هذا الثاني الآن تقريبا صلحت 30% من الأسايمنت، بس شوية طويلة لأن لازم أشيك كل بروجكت أشوف شنو الأبعاد مالته شلون يتحلل وأفتهمه وافتهم الفكرة اللي أنت كاتبها. ال 30% تقريبا 90% من عندها كل زينة، وبالتالي الدرجات أيضا تحسنت 100%. أوكي. الشغله الثانيه الان نرجع لموضوعنا احنا زين، وهذا الغرض الرئيسي انه بعد ما وصلنا الى مرحله الكودينج الان راح نجي نشيك التستنج. التستنج عمليه جدا ضخمه ومهمه جدا بالنسبه للسوفت وير ديفلوبمنت لايف سايكل. ليش امبورتنت؟ ناخذ مثال اللي هو الموبايل اللي بايدكم او بايدنا كليتنا، بهاردوير وبسوفت وير. فالتستنج يحصل للهاردوير، الهاردوير يحصل مثلا يكون الواي فاي يشتغل ولا لا، البلوتوث، الديسبلاي سكرين مالته، البطاريه مالته تنشحن لو ما تنشحن، هذا كله عمليه تيستنج. حتى من غساله يصنعوها يسوي لها تيستنج، تلفزيون وكذلك اكسترا. احنا موضوعنا الان سوفت وير. اوكي، فالسوفت وير مالتنا الان بعد ما سويت كودينج اجي اتشيك انه هذه الفانكشنات. طبعا حتى السوفت وير هالمهنه باجزاء، بس انا ما راح نجي ناخذ كل الجزئيات، بس نريد نفتهم الجنرال كونسبت. اليوزر انترفيس بيها مجموعه باتنز تجي تسوي عليها تيست كيسز وتتشيك. بس احنا الان راح نحكي عن اوبجكت اورينتد مور، لان نريد نشيك الكود اللي كتبناه انه يشتغل بصوره صحيحه ولا لا، الكلاسز مالتي، الميثودز مالتي، وايضا بطريقه جدا مبسطه بدون اي تعقيد حتى الكل تفتهمها. اوكي، حتى نوصل الحاله انه بعد ما يصير عندك خوف انه تفتهم انه عمليه السوفت وير انجينيرنج هي عمليه صح معقده جدا complex but it's not impossible so you can learn it. اوكي. المهم نرجع للتستنج. التستنج قلنا software testing can be stated as the process of verifying and validating underline that a software or application is bug free. يعني أنا أشيك أسوي verifying للسوفتوير مالتي و validating and بدون bug أن يكون bug free، يعني بدون أي single error in my code. okay, meets the technical requirement as guided اللي انتم كتبتوها. بعدين راح تسوي لها ديزاين بهذا الواجب الثالث الان and then development could be، بس ما عندنا وقت، احنا ما اعتقد راح نوصل لمرحله coding، بس بالواجب الاخير راح نسوي ديزاين للكلاسز. بعد هذا الواجب اللي اخذناه انه سوينا requirements functional non functional، ايضا بديتوا تفتهمون شنو الريكوايرمنت من السوفت وير مالتي، شنو النون functional requirements، بدأت يصير عندكم understanding. okay, and then meets the user requirement effectively and efficiently with handling all the exceptional and boundary cases. So software testing can be divided into two steps. Step 1 verification and step 2 is validation. So verification, it refers to a set of tasks that ensure that software correctly implements a specific function. And validation, it refers to a different set of tasks that ensure that the software that has been built is traceable
to customer requirements. اوكي باختصار verification are we building the product right؟ احنا جاي نسوي السوفت وير صح. or validation are we building the right product؟ هل احنا جاي نطور قلنا تطوير develop the right product. اوكي so then building the product right ده نسويه صح or احنا هل بدنا نبني شيء صحيح. اوكي هذا الفرق بين verification and validation. So what are different types of software testing? So there are two types of software testing. So manual testing includes testing a software manually without using any automated tool or any script. So اكتب عدد من اللاينات codes واقعد اشيكها اشوف هذا الفانكشن راح يشتغل لا. اوكي اشيك manually يعني راح اجي اختبر فانكشن تشتغل ولا لا والعمليه تاخذ وقت وجدا معقده. Other type it's automation testing is when the tester writes a script تكتب كود حتى يسوي لك تيست للسوفت وير مالتك. اوكي اكيد راح يسيب لي وقت وبالتالي الشركات تستخدمها لان العمليه بها ملايين الكودز. اوكي فاكيد راح يكون افضل انه من اكتب كود automated and السكريبت مالتي راح يكون بطريقه جدا effective. What are different techniques of software testing? So there is two techniques. One technique is called black box testing. Sorry. So احط input ادبه ببلاك بوكس هنا انا شيء يشيك لي واشوف الاوتبوت. هنا يشيك لي السوفت وير just in general ما يطب internal components of the software. So is a method that analyzes the functionality of software or application without knowing much about the internal structure design of the item that is being tested and compares the input value with the output value. اعطي input طلع لي output. اوكي الوايت بوكس تكستنج اللي هي هاي هنا نستخدم اليونت تيستنج. هنا مثل ما تشوفون هنا بالشكل اليمنى البوتtom رايت on the input اشيك كل components internal and conduct to ensure that internal operation perform accordingly to the specifications. كل function راح اجي اشيك انه تسوي لي الغرض اللي اريده من عندها ولا لا. اوكي it's more details. okay what are different levels of software testing? there is a unit testing هنا done by developer بالمطور يعني بالكودر اللي يشتغل كود. integration testing اللي هي done by tester. وسيستم تيستنج طبعا اكو تيستر انجينير يعني بهذا شغله بس يسوي تيست ديزاين تيست دوكيومنتد تيست. اوكي ان اكسبتنس تيست اللي هي دان باي اند يوزر. هاي اللي يعطوها اصلا للاند يوزر يقول له استخدم مثل مال الجيم نقول له العب وشوف من القى اخطاء. اوكي راح اعرف انه عندي باجز بالكود مالتي او بالديزاين او وات ايفر. اوكي هنا راح نركز احنا باليونت تيستنج لان تكون اكثر عمليه افكتيف. اوكي وموجوده ايضا دوت نت framework. so we can go further with this and we can take an example that you can also do it by yourself. okay so there is a very simple example of unit testing. هنا عندنا فد مثال جدا بسيط. عندي class اسمه calculator b public integer add b function called add تجمع لي عددين نقطة راس سطر. اوكي اريد اسوي له تيستنج انه يشتغل ولا لا. فايش راح اسوي؟ راح اسوي عملية انه ابني calculator tester حتى يشيك لي هذا البروجرام. اوكي void main يعني هذا المين فانكشن راح اجي استدعي اسوي instantiation للكلاس مالتي اسوي. اوكي اخلق لي بالضبط سويت calculator سويت object من هذا الكلاس وانتجر result calculator add ودزت 2 parameters 5 و 6 المفروض يطلع لي النتيجه اذا result ما تساوي لنا 11 المفروض تساوي 11. اوكي ف throw new invalid operation exception. هاي كانما انا هسه سويتها manually. بالدوت نت اكو اليونت تيست فريم ورك موجوده ضمن الدوت نت تقدرون تسيرشون عليها. اللينكات كلها خليت لكم بنهايه الريفرنسز وتقدرون تشيكوها وتشوفون شلون العمليه تصير. نكست هنا انا سويت يونت تيست بروجكت. اوكي بالسوليوشن مالتي اد تيست فراح يصير شكله بهالشكل هذا انه تيست كلاس public class unit test ف public void test method.
راح يصير valid calculator. هنا راح يصير عملية كأنما بالبداية arrange، انه احط ان انا سويت object اوكي من الكلاس مالتي، بعدين result calculator دزيت البارامترز مالتي اللي اريد اجمعهم، وبالنهاية اسوي assert if the result equal then it's done. مو بس هاي، بالصورة اللي على اليمين ايضا شو اقدر اعرف ان انا بالتست مالتي؟ اقدر اعرف مالتي ايش قد تنفذت هذه التست ميثود 1 اللي هي الفانكشن مالتي انا اللي هاي اللي بدي اسوي لها تيست اني، ايش قد اخذت وقت حتى تنفذت ورجعت لي نتيجه. هنا أنا 8 ملي سكندز اوكي 8 ملي سكندز. يعني بالتالي هنا نقدر نستنتج انه ايش قد العمليه مهمه انه استخدم هذه التولز حتى اسوي التستنج. زين هسه راح تقول شو الفرق عن اللي قبلها اللي سويتها نفسها مانيوالي. هنا الفرق انه اني راح يكون عندي خما كود بس بفانكشن، راح يكون عندي مجموعه من الفانكشنز، فاقدر اعرف انه السوفت وير مالتي مباشره راح يصير عليه تيست كله وكل الفانكشناليتيز اللي داخل الكلاس مالتي او الكلاسز كليتها، واقدر ايضا اعرف التايم مالتي. فكر بيها، عندك تو الجوريثم لحل مشكله معينه، هذا الالجوريثم يدي لي العمليه مثلا ب 60 او 15 ملي سكند، اللاخ احتمال 5 ملي سكند، فيا يكون اكثر كفاءه. لاحظ انه شلون العمليه بدات تتطور، شلون من تسويها هسه هنا راح يطلع لك 8 ملي سكند. احتمال تستخدمها بطريقه ثانيه، انت الكود مالتك من تسوي وتسوي له تيستنج بعدين يطلع اقل تايم فيكون افضل. هنا يسوون رينيمينج ليش؟ حتى تبدي تفتهم. اوكي هنا مثلا غير ايش عندي هنا، غير البابليك void adding 4 and 3 should return 7. اوكي يسوي descriptive للفانكشنز مالته حتى يفتهم، حتى تفتهم انه ايش دا يصير بالضبط، حتى ما تكون عمليه معقده. تخيل انت عندك فد 50 فانكشن مثل هاي، ما تقعد تقرا وحده وحده، لازم تفتهم انت ايش دا يصير، كالكوليت ايش دا تسوي هاي، والفانكشن اللي اخذ دا تسوي ايش دا تسوي، بينما تقرا adding 4 and 3 should return 7 انتهى الموضوع، مفهوم 100% بدون اصلا ما تقرا ال 3 لاينز اللي بعدها. Anyway, so references is here, so you can check it out, check the website. There's a penalty of examples that you can check, and it's really important and it's really very interesting to check. Just take a look at it, and I guess it's not that difficult to go further with the development. So اعتقد انه الان احنا وصلنا لفد مرحله انه اهم شيء انه انت ترجع الثقه بنفسك، انه ما يصير عندك يعني disappointing، يعني ما يصير عندك ملل من الموضوع، بس انه المهم تفتهم. وبالتالي انت من بديت تفتهم بديت يعني تستوعب انه احنا ايش بدنا نسوي بالضبط. يعني مو بالضروره احنا، انا برايي انه اكو خوف، يعني هو الطالب خايف انه يجي للماده ويتحارش بيها. زين او ممكن هي سوفت وير انجينيرنج، انا اقول لك هي كلش كومبلكس، كلش عمليه كومبلكس. اوكي فارجو انه يعني بالمحاضرات الجايه انه يعني ما بقى احنا بس محاضره واحده ان شاء الله. زين بس محاضره واحده يعني بقت لنا اللي هي الاسبوع القادم ان شاء الله، اللي هي راح ناخذ الاجايل ديفلوبمنت وسكرام واتس دان. فانا اكون اديت اللي علي واللي عليكم انتم ايضا اديتوه، بس انا اعتقد انه بالواجبات الجايه بدها تتحسن، بدي الاحظ في التقدم خرافي، يعني من 10% الى اعتقد اكثر من 80%، يعني فد انجاز اعتقد. زين السمستر اعتقد يخلص نهايه الشهر، ما اعرف يوم 26 يوم 28، ما يعني مو مهم هالتفصيله، احنا المهم الفائده. ومو بس هاي، انتم prove it, you prove that if you just focus and make the topic interesting, then you will get the result. So don't worry, and I hope you will succeed with your success in the future. So شكرا طلاب، إن شاء الله نلتقي بالمحاضرة الجاية الأسبوع القادم، وأكيد أكو واجب الأخ جاي بالطريق. سلام عليكم.